السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة من حصص توبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم غادي نصحوا تمرين ديال الامتحان ديال 2010. يعني طلبوا منهم لامبلونطاسيون ديال واحد زد اللي كتسوى 10.5 في واحد البوطو، ولا في واحد المير ولا في واحد اي حاجة. المهم بغينا نامبلونطيو هاد لاكوط هادي اللي هي 10.5. ياك أول حاجة هذا التمرين هذا ممكن يتحط لك كيف ما كنعاود نقول، ممكن يتحط لك تيوريكمون، ممكن يتحط لك في البراتيك. يعني إلا تحط لك في البراتيك نفس الحاجة اللي كنقول لك دابا غتطبقها إما في التيوريك أو لا في البراتيك، فهمتي؟ نفس الحاجة. أشنو كيخصني؟ يعني بالنسبة إلا تحط لك في البراتيك، يعني قبل ما كتخرج كيقول لك نوطيريا اشنو هما لي ماتيريال اللي غادي تخرج منه. تريبيي اول حاجه، نيفو ومير، ولا مير خص تكون فيها لا بول ديالها، فهمتي؟ خص تكون فيها لا بول ديالها باش نشدها فيرتيكال. ياك اشنو خصني ندير؟ الحاجه الثانيه انا شديت الماتيريال ديالي ياك وخرجت للتيران. اول حاجه خصني ندير خصني نستاسيوني لاباري ديالي، ياك نستاسيوني لاباري ديالي، نحاول نكون قريب من الروبير وقريب حتى من البلاصه اللي بغيت نامبلونطي ليها، فهمتي؟ نجي بيناتهم، ما نجيش في بلاصه قريبه. مثلا نجي هنايا انا نكون قريب للبوطو نكون بعيد، عرفتي؟ نحاول نجي في الوسط. ثالث حاجه كندير لي ليكتور ديالي. هنايا في هذا التمرين عطاونا، فهمتي؟ عطاونا الزيد ديال الروبير ديالنا، مثلا نسميوها هاد الزد ديال عطاوها لنا، تعطي 9.78 ياك. ودرنا حنايا ليكتور ديالنا اللي فيها 1.105 متر بطبيعة الحال. متر بطبيعة الحال. أنا بغيت نشوف فين كاينة هاد 10.5، حيت كيف ما كنقولوا لامبلونطاسيون هي كنماتيرياليزي شي حاجة في التيران، كتكون عندي ايماجينير وكنردها ريال. على عكس لوفي كتكون عندي شي حاجه اللي في التيران كنهزها كنحطها في بلون. هادي هي التوبوغرافي. امبلونطاسيون لوفي عادي، وحده الكونطور ديال الاخرى، فهمتي؟ ما عليناش. جينا ستاسيونينا عليها، قلنا درنا اللوفي ديالنا، عندي الزيد عندي لا ليكتور. اشنو هي اول حاجه بغيت نجبد؟ هي لو بلون دو فيزي. بلون دو فيزي هو اش بلون فيزي؟ هي زد ديال ا بلس ليكتور اريير. فين هو بعدا هي بلون فيزي؟ كاين اللي كيقول لي ما عرفتوش. هي لا فيزي اوريزونتال اللي كديرها لينا لاباري، يعني البلاصه فين انا شفت. ها فين شتي، هادي فين شفت انا بارابور هنايا. هذا هو البلون فيزي من سميتو، من هنا لهنا كنطلع به تعطيني هاد لاكوط هنا شحال فيها، فهمتي؟ تعطيني هاد لاكوط شحال فيها، هي البلاصه فين كتشوف فيها. يعني هنايا شتي، هنايا فين كيكون بلون فيزي. شتي بهاد النيفلور فاش كنشوف لا تما هو بلون فيزي، فهمتيني؟ دونك انا بغيت لاكوط ديالو. ها اش هي القاعده ديالو، فهمتي؟ ها هي القاعده، يعني هي اش 9.78 بلس 1.105 ياك. غنديرو الكالكول 9.78 بلس 1.105 تتساوي 10.885 ياك. مزيان. انا كنعرف بلي راه هاد البلون فيزي افقي ياك. وكيف ما كنا عرفنا ديك الساعه بلي راه واحد المستقيم افقي كتكون عنده نفس لاكوط اللي كاينه هنايا اللي كاينه هنايا اللي كاينه هنا، ياك، حيت هو افقي. هاد البوان ما طالعش على هادي وهاد البوان ما طالعش على هادي، تيكونوا كاملين في نفس النيفو، دونك عندهم نفس لاكوط. فوالا، يعني انا هنايا عندي هاد لاكوط هادي وهذا عرفتو مستقيم افقي كله، دونك لاكوط اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه هنا، ياك. هاد لاكوط هادي هي هاد 10.88 يا رد معايا البال.
هنايا هي 10. دونك اش خصني ندير فاش درت انا هاد الكالكول؟ اشنو خصني ندير؟ انا كنشوف هاد الجهه ياك درت الحساب ديالي اش بغيت نمشي بغيت ندير نبور النيفو ديالي لهاد الجهه المير او البوطو. اش بغيت ندير؟ داك اللي كيكون شاد ليا الميره بغيت نبقى كنبيدي فيه، بغيت نبقى كنقول ليه مثلا هكا طلع واحد شويه نزل تم علم ليا تما. فوالا هنايا بغيعلمو ياك تقول لي علم ليا تما ياك. اش عندي هنايا؟ عندي 10.88 ياك. اش مطلوب مني انا؟ 10.50 ياك. اشنو كنعرفو في الزيت باش ما طلعتي باش ما لا فالور ديال لالتيتود كتطلع. يعني الا جينا قلنا مثلا بغينا نقارنو هادي مثلا مع 10.5 إلا فيهم اللي جات الفوق بيان سور هادي كبر من هادي ياك. هادي 885 هادي 500 دونك هادي جات هنايا إلا الأخرى تجي تحت منا ياك. أنا بغيت نبلونطي هادشي. أشنو غادي ندير في هاد المرحلة؟ بغيت ندير ناقص هادي الكبيرة بغيت نقص منها الصغيرة. بغيت نشوف شحال بغات ياك. بغيت نشوف شحال بغات 10.885 موان 10.500 ياك. عرفتوا شحال عطاتني؟ 38 سنتيم و5 ديال الملي، يعني 38 سنتيم ونص. عطاتني 0.38 اونص ياك. 38 سنتيم اونص. اشنو كنمشي كندير؟ دابا في الكالكول مزيان. دونك اش بغيت نقول لهم؟ راه ما بين البلون فيزي وسميتو ما بين البلون فيزي والبلون اللي بغيت نبلونطي خصني مازال ننزل. هادي كاينه تحت ننزل ب 38 سنتيم ونص باش نلقى هادي البلون. اشنو كتمشي كدير؟ عرفتي العلامه اللي علمنا هنا فين بغيت نشد الميترو ديالي ياك. بغيت نشد مثلا الميترو بغيت نلصقو في هادي وبغيت نجر 38 متر ونص 38 سنتيم عفوا. عطيني مثلا هنايا ياك. هادي هي الزد مثلا نسميوها زد دو بي. هنايا هي زد دو بي اكزاكت. دونك انا كنت وامبلونتيت زد دو بي بهذه الطريقه. دونك نزلت بهاد لا فالور، نزلت بهاد لا فالور 38 سنتيم ونص. هي باش نزلت باش بلونطيت زد دو بي سهله فيها النقاط. غادي نشوف شحال كنحط عليهم. ما نديريش. شوف السؤال 4 6 النقط. تخيل معايا هادي قسما بالله والله الا 6 ديال النقط محطوطه عليها. السؤال الرابع والله الا 6 ديال النقط سهله ما تديش ليك 10 ديال الدقائق في الكالكول. سهله بزاف ما تديش ليك 10 دقائق ديال الكالكول وبدل بحال 6 ديال النقط في جيبك. ما تحتاجش شي واحد اللي يقول لك لا راه صحيحه واش كذا وصحيحه. دير غير هاد لا ميثود اللي قلت لك. اما بالنسبه للطيره ولا حرج الا طبقتي هادشي اللي قلت لك خارجه كتجري بوحدها فهمتي. خارجه كتجري يعني طبق معايا هذاك الشيء اللي كنقول لك بالحرف يعني الحرف اخو طبقوا نفسه النقاط هزوا معاك في شويتين باش تكون خارج من الامتحان. ما تحتاجش المصحح يصحح عليك، انت هو المصحح ديال راسك. غتعرف بلي هذاك الشيء راه صحيح مليار في المية فهمتي. طبق معايا هذا الشيء يا تيوريك يا براتيك راه بحال. نتمنى انكم تكونوا اتفقتوا في الفهم ان شاء الله. والله يسر لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.